أنا محمد خليف الشحماني. نعم يا أهلا وسهلا. إي من قضاء الحي. قد عمرك حجي؟ أنا مواليد 56. والله شو شغلك حجي؟ والله كاسب عامل. عامل؟ اي والله يعني لحد الان ماكو، اشتغل كراك. يعني انت مواليد 56 تشتغل عامل؟ ولحد الان اشتغل كراك، هذا مصدر رزقنا احنا. يعني شنو كراك حجي؟ كراك عامل مال بناء. اي عامل مال بناء؟ عامل مال بناء، عمري 71 سنة. تشتغل عامل حجي؟ واشتغل عامل بوسط هاي الحكومة. والله اليوم جينا بزيارة للحي وحبينا نسولف لنا على السوق. اهلا وسهلا وبيك ونتشرف بيك. شوي على السوق، على ايش قد عمر السوق هذا ماكو؟ والله حاليا السوق ماكو، هذا منه بالخمسينات. نعم. ومنه بال 71. بال 71؟ اي اي. شنو كان قبل على كان هذا السوق ماكو. نعم. صفت عن خرايب، بس شوية شوية تطور. شلون إيه؟ يعني حجي؟ اتطور، العدة امكانية يهدم البيت ماله ويبني حديث، والما عنده يظل على العمدان. لا قصدي شلون سابقا، شلون سوقكم كان مال الحي؟ قبل يعني زمان قبل. قبل شارع واحد، هذا السوق نفس الشارع. اي السوق المسقف هذا يبدي من السينما لما للشط، هذا شارع واحد، وهذا السوق المسقف ماكو. نعم. شارع واحد. نعم. اي كان ماكو لا مظلة ولا عبارة عن خرابه. كان ما مسقف يعني؟ مسقف للمطر. مسقف شنو؟ بشينكو؟ بشينكو. قديم. اي اي. وشلون اوضاعكم هنا بالحي؟ والله اوضاعنا كل الزفت. شنو؟ الله وكيلك، لا من شوارع هاي الاحياء الى نقاطه تنقط علينا ماكو، نحير بدربنا منين نطلع، لا شارع عندنا تبليغ، لا شغلات. ماكو خدمات هنا بالحي؟ لا ماكو خدمات والله. هسه حاليا من ناحية العمل والشغل للشباب للكسبه شلون الوضع؟ لك الحسين بالشارع هذا الصبح لو تجي هنا الساعة من الساعة 6 لحد الساعة 9. نعم. ها هاي بيها 40 واحد لازم كركه واقف ويرجع لها لساعة 9 بدون علاقة. هذا العمل اللي مبسط بعافيتك. اي وانت واحد منهم؟ وانا واحد منهم، انا عمري 71 لازم لكرك. إيه؟ انت ما عندك راتب تقاعد شيء؟ عندي رعاية يعطونا بالشهر 120,000. يعني قصدك مال العاطلين على مال العاطلين 120,000 بالشهر، زين بس رب العالمين. وانت ما تحب تبقى قاعد؟ لا والله. تحب تشتغل يعني. احب اشتغل، احب العمل انا. اي. اي. سجاير تشرب؟ اي اشرب سجاير. الله يحفظك حجي. يا هلا ومرحبا 100. احنا اليوم خطار عليكم من اهل جصان، واحنا بخدمتكم. الله يحفظك حجي. والله بخدمتكم، الليلة ضيافة بالحي. والله انتم إيه؟ وقد الكفو من عندكم. اي والله. هذا المطعم مال ما شاء الله. نعم. الى تعشى به. الله يحفظك، شكرا. يا هلا ومرحبا 100 هلا. اهلا ومرحبا. اللقاء وياك ان شاء الله. اهلا وسهلا ومرحبا. في امان الله. شكرا. يا الله وياك 100 هلا مرحبا.